أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ما شاء الله خوبصورت ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ افتح علیہ اللہ اکبر. الحمد لله الحمد لله. الحمد لله الذي وهب لي على كبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله. بارك الله تعالى في الدارين. الله أكبر. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر الحمد لله
الحمد لله الحمد الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل إن ربي لسميع الله أكبر الله أكبر كبيرا. إن ربي لسميع
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل رب اجعلني مقيم الصلاة ربنا وتقبل ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي إن في هذا لبلاغا لقوم وما أرسلناك إلا رحمة
وبلغنا رسول